بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الذي جعل الموت علينا حتما محتوما، يأخذ من أهلنا أعزائنا كل يوم لنا فقيد عزيز على قلوبنا، لكنه لا يغلي على مالك الملك ذو الجلال والإكرام. اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلفنا خيرا منها. الله يرحمك يا أبي، وإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ربنا يرحمه ويدخل فسيح جناته يا رب العالمين. وأتمنى من الجميع أن يدعو لوالدي بالرحمة والمغفرة، سواء من كان يكن له الاحترام والتقدير أو كان معارضا. لكل الشكر لمن قدم العزاء، وأسأل الله لكم جميعا ألا يريكم في أحبابكم مكروه، وأن يرحم أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.